السلام عليكم متتبعي القناه ديال تعاون الشفائين. مرحبا بكم في فيديو جديد اللي غنتكلموا عليه راه الوصفه اللي سهله اللي ممكن اي واحد يصورها في المنزل عنده، اللي هي سهله وبسيطه وكتنفع ونفعات بزاف ديال الامراض للناس. هذه الوصفه هذه كيفاش داير الاخ اسماعيل؟ السلام عليكم بعدا متتبعي قناه تعاون الشفائي للاعشاب الطبيه والعطريه. اليوم ان شاء الله فيديو جديد وموضوع جديد ان شاء الله وفائده جديده، كنتمناو كل شيء يستافد معنا. مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله سي حموده غنتكلموا على القص الهندي اييه والعسل ديال الدغموس. العسل ديال بالنسبه للناس اللي عندهم الضيقه والحساسيه، الكحبان، الناس اللي الصدر ديالهم عامر، ضيق التنفس تا هو. ضيق التنفس، عندهم الصدر ديالهم عامر. اليوم ان شاء الله من بعد ما جات تعاون الشفائي بواحد الوصفه ان شاء الله وعطات نتائج بينا نفعوا بها بينا. الناس. المهم بغينا ننصحوا بها الناس اللي هما كيعانوا من هذه المشاكل وعيوما ياخذوا في الادويه وعيوما يتبعوا عند الاطباء. اليوم ان شاء الله بغينا نعرفوهم على هذه الوصفه هذه لانها سهله ماشي شي حاجه صعيبه. عندنا العسل ديال الدغموس. العسل ديال الدغموس هذا هو العسل ديال الدغموس. كناخذوا هذا العسل ديال الدغموس. العسل ديال الدغموس كيكون حار شي شويه. الى واحد القضيه عاوتاني، كاين الناس اللي ما كيعرفوش العسل ديال الدغموس. كاين اللي كيدير واحد المعلقه مع كيديرها في فمو كيبدا كيعطيه الحريق في فمو، يعني كيجي حار. العسل تاع الدغموس هذا ماشي في البلاصه كيجيك حار، خاصك حتى واحد 2 دقائق ولا 3 يلاه كتحس بداك الحريق ديالو هنا في الحنجره ديالك. هذه الطريقه اللي غادي نستعملوا بها هذا الخير. هذه الطريقه اللي غنستعملوا بها كما قلت لك العسل ديال الدغموس مع القص الهندي. اييه ما كيتواجدش هنايا. لا انا ما كيتواجد في الهند، لان الموطن ديالو الاصلي هو الهند، يعني معروف القص الهندي في الهند كما قلنا لكم هو هذا. وكاين عاوتاني على هذه الطريقه هذه باش يتعرفوا عليه الناس. راه كاين اللي ما كيعرفوش حتى هو الجذور كيف هي الجذور. يعني حنا يعني على هذه الطريقه هذه شفتي كيفاش داير. هذا هو القص الهندي غير باش يعرفوه الناس. دابا الناس كيمشيو كياخذوا شي حاجه كيقول لك ودي خدينا القص الهندي، ولكن عمرها يعني كاين بعض الناس الله يهديهم كيعطيهم شي حاجه متشابهه كما قلت لك. فاش كنطحنوا كيولي على الشكل هذا الطريقه هذه بودره راه غنديروا قاصحه شويه. هذه الكميه كما قلنا لكم كميه غرام كتخلط مع كيلو العسل ديال الدغموس. خدينا النص ديال هذه الكميه مثلا 50 غرام، خصوصا مع 500 غرام تاع العسل ديال الدغموس. هادو بالنسبه للناس اللي عندهم الضيقه، عندهم الحساسيه. هذه الوصفه هذه كتخاد في الصباح، معلقه في الصباح على الريق قبل ما الانسان ما يفطر. يعني قبل ما يفطر غياخذ واحد المعلقه من هذا، معلقه صغيره كما قلت لك السي حموده. وعندنا ايضا هذا العسل ديال الطقنديش. هذا العسل الطقنديش كيتخاد في الفتره المسائيه في العشيه، ياخذهم في الصباح. هي يستعمل القص الهندي والعسل ديال الدغموس في الصباح قبل الفطور، قبل الانسان ما ياكل حتى شي حاجه. يضرب معلقه ديال العسل ديال الدغموس مع القص الهندي، هو غيخلط ديك الكميه. وهذه غياخذها في الفتره المسائيه. هذه الطقنديش مع العسل ديال السيدر غياخذها في الفتره المسائيه، يعني يخليها حتى يبغي ينعس قبل النوم يخليها حتى يبغي ينعس. وغيضرب لنا واحد المعلقه. كيفاش الصون ديال هذا الوصفه؟ بالنسبه كما قلت لك الطقنديش هذه كنشدوها كناخذوا واحد الكميه من ديال الطقنديش كنخلطوها مع عسل السيدر. ورينا دابا الطقنديش كيفاش دايره. بالنسبه للطقنديش السي حموده هي هذه ديال الجزائر، هذه ماشي ديال المغرب. لان ديال المغرب كيكون كيكون الحجم ديالها كبير، ما كيكون صغير، ولكن كتكون ديك فاش كديرها فمك كتحس داك الضيق ديالها ماشي. يعني هذه كتكون مجهده على ديال الجزائر لان هي اللي كتعطي فوائد اكثر. اللون ديال هذا الشكل هذا. الكميه اللي كنشدو باش انا نخدموا الوصفه كيفاش؟ الكميه اللي كنشدو مثلا واحد 250 غرام ديال العسل ديال السيدر، رابعه كما كنقولوا رابعه. غتشد رابعه غتشد معاها 30 غرام ديال الطقنديش. غتخلطها معاها غتخليها لمده واحد 40 يوم حتى ل 50 يوم، وهي مرقده فيها. خاصها ترقد في هذيك المده حتى اللي غتعطينا العسل ديال الطقنديش على هذا الشكل هذا. شتي كيفاش معنا، وريهم باش شويه. شتي كيف تشوف معنا السي حموده. هذا هو العسل ديال الطقنديش. من بعد فاش كترقد قلت لك 40 يوم اللي كتعطي لك المفعول ديالها في العسل. يعني نحركوها كل 10 ايام، نحركوها هذاك العسل. من الاحسن باش يطلقوا. بالنسبه لطريقه الاستعمال ديالها، الانسان فاش يبغي يستعملها غيحرك يدير شي معلقه غيحرك مزيان. اللي غيبدا كيستعملها يوميا فاش يبغي يولا يحرك مزيان اللي يستعملها. ديما قبل النوم. الوصفه الاولى ديما هذه قبل النوم. الوصفه الاولى قبل على الريق قبل الافطار. يعني الانسان قبل ما يفطر كما غيفيق مع الصباح غيضرب معلقه منها، وهذه كما
بعدا يعني كيفاش قبل كيبغي ينعس قبل النوم غيضرب معلقه منها. ونتمناو الشفاء للجميع. اذا هادشي ديال الحساسيه والضيقه ضيق التنفس، الانسان اللي عنده الصدر ديالو عامر بالبلغم، عامر بالبلغم، الناس كيستعملوا اكتاريه، كيستعملوا الروز، يعني عياو في الادويه، يعني ما خلاو ما داروا. هاد الوصفه هادي هاد الوصفه عطات نتائج والحمد حنا لله. كننصحوا بها الناس، كنصحوا بها الناس يقدر كما قلنا يعني الانسان يمشي ياخذ حاجه مزيانه، راه ان شاء الله ما غيكون على خير والله يجيب الشفاء للجميع. ايوا كنشكركم على المتابعه ديالكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.